صباح الخير على حضراتكم. النهارده هنشوف مع بعض ازاي ممكن نغير بطارية الساعة الديجيتال اللي هي زي دي. تمام، اللي هي بتشتغل على الموبايل، وهي فيها خط تليفون وفيها ربط بينها وبين الموبايل. في وقت كده بتلاقي اوقات ساعات زي النهارده دورت على البطارية بتاعتها اللي هي دي في السوق، ما لقيتهاش خالص خالص. كله قال لي لا مش موجود. طب الحل ايه؟ قالوا كده مش هينفع، او في حل بديل ممكن نعمله. ده اللي انا حاولت اعمله النهارده وقلت اشوفه مع حضراتكم. مثلا الساعه من جوه اهي. تمام، البطاريه بتركب هنا. طب البطاريه دي اتنفخت وباظت خلاص. الحل ايه؟ بجيب قطعه غيار في السوق، موجود عند بتوع قطع غيار، بطاريه، ولكن مش بطاريه كامله، الجسم اللي جوه اللي هو ازاي. هنبص مع بعض كده. نشيل الستيكر بتاع البطاريه خالص بهدوء طبعا على قد ما نقدر. اهو كده. زي ما انتم شايفين اتنفخت خالص اهي. نشيل الجزء التاني من الناحية التانية. تمام، ده كده الغلاف الورق اهو اتشال. في فرق شوية في الشكل، لكن هي نفس الأوصاف. الحجم طالما هيركب على البودي نفسه اللي هو الجسم بتاع البطارية نفسه، طالما هيركب عليها خلاص ما عندناش مشكلة. نقدر نركبه، نشيل ده ونحط ده بكوة لحام، ونلحم لحام بسيط ونبص مع بعض كده. نشوف كده اهي، في طرفين اهم، طرفين موجودين، طرف أحمر وطرف تاني أسود. هنفك الطرفين دول ونلحمهم مكان البطارية الجديدة، برضو طرف أحمر وطرف أسود. هنشيل ده ونحط ده مكانه بالظبط. بحافظ على السلك اللي ملحوم في الجسم نفسه عشان ما يتفكش. بهدوء اتشالت البطارية اللي هي المنفوخة، بايظة خالص أهي. تمام، وهنجيب البطارية الجديدة، نفك الجزء اللي قدام ده اللي هو ماسك البطارية. هو ممكن يتحط على طول في الجسم اهو. وعلى فكرة أنا ممكن ملحمش السلك نفسه بس يتلف. نقشره حتة صغيرة كده اهي. نقشر. تمام، دي كمان حتة. نحط الأحمر في الأحمر أهو. تمام، والأسود مع الأسود. ونديله بنطة لحام بسيطة بالكاوية، كاوية اللحام لو موجودة. مش موجودة ممكن الوضع ده يكفي، بس لازم نعزلهم بأي شيكرتون أو حاجة لازم عشان ميبقاش فيه تلامس ما بينهم يعمل قفلة ولا حاجة. كاوية لحام مثلا بسيطة زي كده، ونلحم الطرفين. حضراتكم زي ما انتم شايفين كده اللحام لحام بسيط أهو أهو. تاني طرف بسيط لو كان باين مع حضراتكم أهو. تمام، بحطها في مكانها بقى على قد ما أقدر. إن أنا بحاول أوفق، أنا مش عايز جايب بطارية آه، من نفس النوع، لأن مش موجودة في السوق. فأنا بحاول أطبعها في نفس الوضع على قد ما هقدر. وبجيب الاستيكر بتاعها الأصلي وألزق عليها علشان ما تتحركش من مكانها تاني بس.
بس أنا باشغّل دماغي وباحاول أضبطها بحيث إن أنا أبقى آآ الساعة ما تروحش منّي وأقدر أشتغل بيها. تمام. العلامة بتاعة البطارية الأطراف اللي هي بتشتغل أهي تمام، ألزقها تاني، أقفلها. ده الشكل اللي هتبقى عليه البطارية، نحطها في الساعة ونشوف إيه الأخبار. كده طبّعت أهي في الساعة، حطيناها تاني تمام. نحاول نشغّل، يا رب تشتغل، لو مش شغّالة يبقى البطارية الجديدة مش مشحونة. هنبدأ ندوس ونشوف. تمام، نوّرت مع حضراتكم شفتوها. بس طبعًا البطارية ضعيفة جدًا، الجزء اللي إحنا جايبينه البطارية الجديدة لسه مش مشحونة، يا دوب عملت بداية بس كده خفيفة وطفت تاني إن هي مش مشحونة، هي نوّرت. طبعا هو احنا نسينا نقول مركز ان تمن نشتغل تاني أهو، هي كده اشتغلت البطارية وهنكمّل اللي احنا التوصيل جبناها كده زي ما هي السبير اللي هي اشتغلت. قطعة الغيار وأتمنى تكون حضراتكم عامل استفدتوا 40 بالمعلومة جنيه اللي وصلت لي. في شكرًا. حين انك لو حاولت تشتريها من بره هتعدي ال 100 و هنحاول 150 نوصّلها جنيه طبعا بشحن افضل وتوفير لينا لكل كتير الأقطار. يعني. نقفل الغطا. تمام. أيوه بدأت تشحن أهي. كده تمام، طالما بدأت تشحن يبقى كده شغلها سليم والبطارية متوصّلة مضبوط. أنا حبيت بس أكمّل مع حضراتكم إن أنا أشوف الشحن بتاعها، كده يبقى تمام والحمد لله. وأتمنى أكون حضراتكم استفدتوا بالموضوع البسيط ده. شكرًا لحضرتك.